عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم ان شاء الله غادي نديكم لدار الحوت. هانتوما هنايا في المنطقه نتاع ازرو، هنا فاش كيربيو الحوت نتاع الترويت. فين من ليه نجيو بعدا تنشوفوا هنايا. بعدا كاين هنايا الحوت الكبير شويه، ها هو ها هو الحوت. كنتمنى انه يبان لكم العشاء. هاد المنطقه هادي تبارك الله معروف فيها الترويت، الحوت تاع الترويت كتربى هنايا في هاد دار الحوت. نتوما الناس كيجيو يشوفوا ويشريو الحوت. بلاتي لا ما نطلقكش علي. يلا نزيد. فين معنا؟ هي ليه؟ هذا بطل. أجل شنو؟ وهنايا كاين الحوت الصغير، حيت هما مقسمينو، كاين الحوت الكبير كاين المتوسط. راه في الفيلاج ديك الشبكه عاد ديك البلاصه اللي فيها الحوت كبير ما كيخليوش الناس يدخلوا تما. وهنايا كاين الحوت الصغير شويه. اجي تشوفوا ليه عاوتاني. واخ يلا اييه.
رد بالك مع اختك احمد. رد بالك مع اختك. يلا ما ترشيش غادي غادي تريح عليك. وتحرك والله يعطيكم. اختي عليك البدل. وكانت خاتكم مساكنه هنا راه ما قدرتش الكره عرضنا الكلاب.